حدد نقطتين. ال patient يرخي، رخي عمو، رخي بعد، بعد رخي، لا تطبق، لا تطبق. المرخي ما يطبق. بعد، بعد، افتح شوية، افتح. اي هيك، بعد رخي اكثر. اي لا تفتح حيل، رخي. اي نقيس من هنا لهنا ايش قد طلع؟ 5.5. 5.5 تقريبا. لازم من يلبسه ايش قد يصير؟ 5. تمام. بس احنا اذا لبسناه اياه upper، افتح حجي، عض حجي، عض، سد حلقك، مو حيل، اي يعني براحتك سد. لا لا حيلت، اي يا دوب السد. هسه من خلينا لها ايش قد صار تقريبا؟ تقريبا 5. 5. فهسه okay. تمام. ك vertical dimension okay. ك vertical okay. زين. نجي نسوي ايقاف مؤقت. رخيلي. هاي بس مجرد ليناها. افتح عمو، افتح، افتح، افتح حيل. رخي شوية، رخي شوية، هجي رخي، رخي، عض، عض بعد، اي. Wax knife. عض حيل عمو، اي. هسه بال wax knife نحدد ال midline. اي دكتور. ابقى عض عمو. على ال upper frenum حدد ال midline. تمام دكتور. هذا مالته. هذا okay. هسه نروح نثبتها على ال bur. تمام دكتور. هذه بس تثبيت دكتور؟ اي بس تثبيت. هذا.